अब हम इस्तकबाल करते हैं मराकश से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब कारी मोहम्मद कस्ताली साहब से। अन तफद्दल मशकूरा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह। अल्लाह। इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्न इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। अल्लाह। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू। واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ما شاء الله زين الحمد لله. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الله. واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من
لكم منها الله كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. الله الله يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. الله بارك الله أحسنت. وأولئك هم المفلحون. الله ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات. الله وأولئك لهم عذاب عظيم. الله يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. الله فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. الله الله أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. الله وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. الله الله. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق الله. وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. الله الله. كنتم خير أمة الله الله ما شاء الله بارك الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. الله الله. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. الله. تأمرون بالمعروف وتؤمنون بالله. تأمرون بالمعروف وتنهون
الله فيك، أحسنت ما شاء الله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. الله. صدق الله